جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية. ساجار، شوفي، لا تخافي نامو. لك ما بيصير هيك، شبك ساجار؟ ليش بقى؟ نحن ما عم نعمل شي غلط. ما تنسي انه حنتزوج عن قريب، ووقتها رح تصيري مرتي. وقتها عادي، ما رح اقول لك ما بيصير. ماشي. قل لك سر، انت بتطلع كتير حلو وقت اللي بتعصب. جانجا، عطشت كتير، ليكي عطيني قنينة المي بدي اشرب. ستي بس مو بقيان معنا مي. شو هالحظ هاد، عطشانة كتير.